أذكر أول مرة شربت لبن إبل عند شيخنا محمد سالم العدود رحمة الله عليه. دخلت عند الشيخ فأحضر لي في تلك اللحظة كاس من الحليب كبير وممتلئ، فشربته فوجدته يعني خفيف كأنه مخلوط بماء وحلو كأنه جعل فيه السكر، فعجبني جدا، شربته كاملا. ثم سألت بعد ذلك فقالوا ما خلطناه بماء ولا جعلنا فيه سكرا، هذا محلوب. الآن حلبت هذه الناقة وجئناك بهذا. سبحان الله. فحسبت أن كل ناقة لبنها مثل هذا. فمضت أيام فرأيت بعض ما يسمى إبلا عندكم في هذه النواحي يركب في البحار فذهبت واحد قلت أحلب لي هذه الناقة، حلب لي واحد القرعة ديال سيدي علي صغيرة. ما استطعت أن أزيد جرعة، ما استطعت. في الأول كرمك الله بسقتها ولا فضتها شديدة الملوعة، يعني شيء سم زعاف. هذا ما هذا البن هذه ناقة، هذا شيطان رجيم، هذا شو المصيبة. ثم شربت مرة أخرى من جهة أخرى، ثم شربت في المشرق أيضا. والله يا إخواني ما وجدت إلى الآن كذلك اللبن الذي شربته عند الشيخ رحمة الله عليه. يمكن بركاتي ذكرى النقا ديال الفقيه، شو عاود اليد اللي حلبتها، وشو لعل تلك الإبل ترعى في حشيش يجلس فوقه الطلبة ويقرؤون القرآن ويقرؤوا فيه العلم، وهذيك النقا حتى يد شي بركة ديال القرآن تما وشي حاجة.